السلام عليكم ورحمة الله. الشناوي يؤكد لإدارة الأهلي تمسكه بالرحيل في الانتقالات الصيفية الحالية، ويؤكد لهم أن هناك عرض رسمي سيصل النادي خلال أيام بسيطة. الأهلي يرسل قمة القسط الأول في صفقة رضا سليم للجيش الملكي تمهيدا للحصول على الاستغناء الخاص باللاعب. الأهلي يستبعد فكرة ظهور إمام عاشور في مباراتي الداخلية والمصري بالكاس بسبب عدم تعافيه من الإصابة. السولية يواصل الغياب عن الأهلي في مباراتي الداخلية والمصري البورسعيدي لأسباب فنية لتجنب تجديد إصابته. محمد شريف يغيب عن مباراتي الأهلي أمام الداخلية والمصري البورسعيدي بسبب تعرضه لإصابة قوية في المران وحاجته لقرابة شهر للتعافي. منافسة شرسة بين نادي زد وسيراميكا كليوباترا، والبنك الأهلي انضم عمار حمدي من الأهلي خلال الانتقالات الصيفية الحالية. الأهلي يضع اللمسات الأخيرة على صفقة انتقال مصطفى سعد ميسي النادي زد نهائيا. الأهلي يؤكد انسحابه من صفقة محمد رضا بوبو من أكثر من أسبوع بسبب مبالغة فيوتشر في مطالبه. مارسيل كولر يطالب محلل أداء الأهلي بمتابعة معتز محمد مدافع الفريق في قطاع الناشئين ورفع تقرير مستمر عنه حتى يقوم بالاستعانة به في بعض فترات الموسم القادم. أحمد شوبير يؤكد الأهلي أنهى كل شيء مع البرازيلي جوستافو سوزا، وفي انتظار رد ناديه لأنه متعب في التفاوض، ومتبقي رده فقط لإنهاء الصفقة رسميا. طاهر محمد طاهر يتلقى أكثر من عرض للرحيل عن الأهلي وينتظر تحديد موقفه من قبل إدارة النادي. بعض الأصوات في الأهلي تقترح على كولر الاستعانة بصلاح محسن في مباراتي الفريق في الكاس بعد إصابة شريف، والمدرب السويسري يتحفظ بسبب عدم خوض اللاعب أي تدريبات تحت قيادته. عمر كمال عبد الواحد يؤكد أنه يسمع فقط عن تجديد الأهلي الاهتمام بالتعاقد معه، لكنه لم يتلقى أي اتصالات رسمية من مسؤول المارد الأحمر. مارسيل كولر يؤكد للاعبي الأهلي أن الاستهتار والرعونة التي ظهروا بها في آخر مباراة الدوري غير مقبولة تماما، وإنه لم يعتد منهم على هذه الأمور ولا بد من التخلص منها فورا للمنافسة بقوة على بطولة الكاس. الزمالك يحاول بكل الطرق إقناع سبورتنج لشبونة البرتغالي بتقسيط الغرامة الموقعة على النادي بسبب شيكابالا حتى يقدر على قيد صفقته الجديدة في الموسم الحالي. الأهلي يضع بند في عقد شادي حسين مع نادي زد يمنحه الحق في استعادة خدمات اللاعب في الموسم المقبل مقابل 12 مليون جنيه. حال التخبط في اتحاد الكرة بسبب استقرار الأهلي على عدم خوض بطولة السوبر التي يطلق عليها مسؤول الجبلية بطولة النخبة اعتراضا على مشاركة الزمالك. المحكمة تبرئ الأهلي من تهمة تزوير توقيع مريم مصطفى لاعبة الكرة الطايرة بعد الاتهامات الباطلة منها ومن والدتها للنادي الذي لهم الفضل عليهم وكان سبب شهرتهم وتلزمهم سداد 3 مليون جنيه للأهلي قيمة الشرط الجزائي.